انا يسمحوا لي الاخوان ديال الوداد، انا ما عمرني تكلمت بسوء في الوداد، ما عمرني تكلمت بسوء في جمهور الوداد. اش بيني وبين الوداد؟ انا ما نعرف لا الوداد لا الرجاء لا شي فرقه اخرى، حتى المغرب الفاسي ما كنعرفهاش. ولكني واش نسيتيو ولا ما نسيتيوش ملي كانوا اللعابه ديال الوداد كيلعبوا وهجموا عليهم مجموعة ديال البلطجيه؟ شكون اللي عنده هاد الالية ديال البلطجيه؟ كانوا كيتدربوا طبعا. شكون اللي جابهم؟ هذا هو السؤال اللي طرحت انا. الا كان شي واحد اليوم في الوداد بغى يبرأ شي جهة، يقول لنا شكون اللي جاب هادوك. انا ما كنتراجعش على كلامي. علاش غنتراجع؟ الا درت خطا نعم نتراجع، ما عندي ما نقول.